بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أهلا بكم مع حضراتكم طارق فرج، مهندس القوى والآلات الكهربية، كلية هندسة جامعة حلوان، شغال في قطاع صناعة الأسمنت. أهلا بحضراتكم. إن شاء الله احنا هنعمل سلسلة فيديوهات تعليمية متخصصة في المجال الكهربي، شوية فيديوهات كده صغيرة كده محندقة هنشرح فيها معلومة كهربية، سؤال وإجابة إن شاء رب العالمين. الفيديوهات دي هيكون شكلها عامل إزاي؟ فيديوهاتنا بإذن الله هيبقى العملي فيها أكتر من النظري، أنا هنصب على العملي أكتر منها من النظري. ولو شرحت لك حتة نظرية هشرح لك الحتة النظرية اللي حضرتك محتاجها في فهم الحتة العملية عشان تروح تصلح الحاجة اللي بنشرحها إن شاء الله. سلسلة الفيديوهات دي بإذن الله احنا هنديها اسم، هتبقى إلكتريك فور يو، ده اسم مجموعة الحلقات أو اسم السلسلة اللي هنعملها من الفيديوهات التعليمية دي إن شاء رب العالمين. طيب هنتكلم في إيه بقى في الكهرباء؟ الكهرباء ده علم كبير، علم واسع، متخصص تخصصات بالهبل في كليات الهندسة، وكل تخصص بتقعد تخبط فيه 5 سنين. فاحنا لما نيجي نتكلم عن حاجة هنتكلم عن حاجة اللي مستخدمة أكثرية في الصناعة. فالحاجة لو انت رحت مصنع أو شركة وتتكعبل فيها وانت ماشي هتتكعبل في المواتير. عشان كده أنا هبدأ إن شاء الله بالمواتير. وليه المواتير بقى؟ عشان خاطر المواتير تبدأ بيها دي هتدرس معاها شوية حاجات بتخدم عليها. هتدرس لها كابلات بتغذلها الباور بتاعها، هتدرس دوائر الباور نفسها وأنواعها، هتدرس دوائر الكنترول ازاي تتحكم في المواتير نفسها، هتدرس دوائر سوفت ستارتنج، حاجات كده ازاي يبدأ الحركة. هندرس حاجة مهمة جدا اسمها الدرايفات، حاجة اللي ازاي تتحكم في السرعة. هنلطش واحنا ماشيين في الترانسات المحولات، قد يكون الفولت بتاع الموتور محتاج رفع او خفض هنجيبه. هنيجي شويه بروتكشن، احمي الموتور ازاي. هتيجي تاخد انسترومنتيشن، هتلاقي بيتميات، فايبريشن سنسور، فلو، حاجات من دي برضو هتجيلك. يبقى من الموتور هنبدأ، وحواليه هتلاقي حاجات اتكركبت حواليه كده لازم ناخدها ان شاء الله. طيب لما نيجي نتكلم في المواتير بقى النهارده هنتكلم في ايه؟ نبدأ رقم 1 بإذن الله عن التعريف. ايه هو الموتور؟ الموتور هو آلة كهربية بتحول الطاقة الكهربية لطاقة حركية، اديله كهرباء يدينا حركة. الحمد لله خلص كده على كده. نتكلم في الأنواع. طبعا أنا عندي أنواع كتير جدا، أنا هتكلم في الأنواع الرئيسية. تنقسم المواتير لنوعين: دي سي تيار مستمر، وإي سي تيار متردد أو متغير. مواتير التيار المستمر دي تحتيها شوية مواتير محترمة كتير جدا، مجال درسنا فيه لوحده كده 2 سنين، بس في الآخر المجال أو السوق ما عادش بيستخدمه، فمش هندرس دماغنا بحاجة السوق قرب يبقى أوبسليت منها، يعني ما عادش بيستخدمها. هنشرح الحاجات الاي سي. الاي سي منها نوعين: تيار متردد، مواتير التيار المتردد منها نوعين رئيسيين: في سينكرونس موتور محركات تزامنيه، وفي اندكشن موتور محركات حثيه او استنتاجيه. برضه المحركات التزامنيه او السينكرونس محدوده جدا في الاستخدام، فمش هنيجي اما حاجه ممكن ما تقابلكش في حياتك كلها. هنيجي اما الاندكشن او المحركات الحثيه، عندي منها نوعين: عندي السنجل فيز او ال 220 يعني وجه واحد زي موتور ميه مثلا موجود في البيوت، وعندي الثري فيز موتور 3 فاز، دي هتقابله كتير في الصناعه، وده منه برضو الثري فيز اندكشن موتور. في منه نوعين مهمين هنقابلهم، نوع حسب الروتور نفسه، سكورال كيج قفص سنجابي، او سكورال كيج قفص سنجابي، او الوند روتور عضو داير ملفوف. هيبقى لنا كده خلصنا التايبس.
هنبدأ في حاجة تانية جديدة دلوقتي اللي هو كونستراكشن، التركيب. بس ده مش هنشرحه هنا، هنروح ونفكك موتور ونشوفه قدام حضرتك. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ دلوقتي نتكلم في الجزء العملي اللي هو موتور كونستراكشن أو تركيب الموتور. أي موتور في الدنيا بيتكون من جزئين أساسيين، جزء ثابت وجزء دوار. الجزء الثابت ده ستيتور اسمه كده، والجزء الدوار هو روتور. الجزء الثابت زي ده، الجزء الثابت قدامنا بيتكون من عدة حاجات. أول حاجة هبص لها هتلاقي اليوك، الإطار الخارجي. إطار خارجي من الحديد، هو من الحديد الزهر أو الستيل، وهنتكلم عن مادة الصنع في عجالة كده، بس مشرح شرايح طولية عشان أكبر السيرفيس اريا عشان يحصل تبريد كويس للموتور، لأن بيبقى فيه مروحة تبريد زي دي كده لورا بترمي لي هواء في الفينز في الشرايح دي فيبرد كويس. ده اللي هو اليوك. في بعد كده الستيتور كور في الحته دي كده، قلب الستيتور نفسه ده ماسك المجاري. قلب الستيتور نفسه هو الحته الحديده اللي ماسكه المجاري، اللي هي دي المجاري بقى، السلوتس. المجاري عباره عن شرايح بالطول بسقط فيها الملفات، بس مش حديده، ده شرايح. يعني المجرى دي عده شرايح كتير جدا، كل شريحة تقريبا مثلا 3/10 4/10 ملي، شرايح كتير مضغوطين، وكل شريحة معزولة عن الشريحة اللي جنبها. يبقى المجاري والكور بتاع الستيتور نفسه شرايح من الصلب السيليكوني كتير جدا مضغوطة ومعزولة عن بعضها البعض. اتكلمنا عن جزئين دلوقتي، احنا بقى اتكلمنا دلوقتي في التركيب عن جزئين اساسيين. اتكلمنا عن اليوك الاطار الخارجي، واتكلمنا عن السلوتس، وقلنا ان السلوتس الصلب السيليكوني. ليه الصلب السيليكوني بقى؟ ليه مش حديد؟ ليه؟ بص يا سيدي، اي ماده حديديه لها خواص مغناطيسيه، واحنا في الكهرباء بننضر شويه من المغناطه دي لو لها خصائص محدده. ازاي؟ حته الحديد عباره عن ذرات من جوه، الذرات دي المفروض ان هي معشقه مع بعضها راندم بطريقه عشوائيه، ذره لفوق ذره لتحت ذره يمين ذره شمال، لحد ما تعمل لك الحته الحديده. كلام جميل. اول ما بعرضها لمجال مغناطيسي بيحصل ما يسمى برفيرو ماجنتيك او التحضر المغناطيسي. لو انا سلطت مجال مغناطيسي واتجاهه يمين، المفترض ان كل جزيئات الحديد دي من جوه تاخد شكل يمين، واول ما بيجي يحول شمال في الجزء السالب من الموجه في الكهرباء، المفروض كله يروح شمال. بلاقي ان فيه جزء منه ما راحش شمال، لا في جزء استنى يمين، فالمجاري الجزيئات راحه كده وفي جزء عايز يروح كده، بيخبطوا ببعض. الفريكشن ده بيتحول عندي بحراره، وفي المعادلات بيبقى اسمه هيستيريسيس لوسز، مفاقيد تخلفيه مغناطيسيه. جزيئات تخلفت ان هي تروح ورا المجال، فضلت اليمه الثانيه فخبطت في زمايلها فعملت لها حراره. فمن احسن المواد اللي بتقلل لي الجزء ده كده الصلب السيليكوني. وبرضه لما بشرح قلنا كويس وبعزل كويس، في نوع تاني من المفاقيد انا بقلله اللي هو الايدي كرنت او تيارات اعصاريه او تيارات دواميه، بتبقى عكس التيار الاساسي، برضه بتسخن لي الموتور. ده احنا الجزئين الاساسيين اللي هو اتكلمنا عن الستيتور في جزئين، اليوك والسلوتس. من ضمن اجزاء الستيتور بقى كمان عندي التيرمينال بوكس، ديت اللوحه اللي بتطلع او البوكسه اللي بتطلع لي فيها الاطراف. عندي 6 اطراف عباره عن تكويلات، دي اللي فيها هوصل الموتور. وعندي ايضا رجل يمين ورجل شمال بثبتها في القاعده الميكانيكيه. طيب، ومن ضمن اجزاء العضو الثابت عندي كفرين بركبهم كده، كفر امامي، وش امامي وش خلفي اهو، بركب ده كده وبركب ده كده. وده برضو ده بحكم بيه الموتور، وبسنتر فيه الروتور او العضو الدوار، بيتمركز على الوشين دول. يبقى كده في عجاله ده
كان الجزء الاول من التركيب اللي هو الستيتور. هنيجي بقى للجزء الثاني اللي هو الروتور. ده الروتور اللي قدامنا ده العضو الدوار في الموتور. اللي قدامنا ده نوع اسمه سكويرال كيج او قفص سنجابي. هو عباره عن ايه بقى؟ مجاري طوليه من جوه مصبوبه صب، تمام، ومصبوبه يا اما بالنحاس او الالومنيوم، ومقفوله بحلقه من قدام وحلقه من ورا. يبقى كأنه ملفات مقفوله برضه، ولكن هي عباره عن بارات مصبوبه. النوع ده اسمه قفص سنجابي او سكويرال كيج. في نوع تاني اسمه الوند روتور او العضو الداير الملفوف، وده ممكن نشوفه بعد شويه. يبقى دي شرحنا المجاري من جوه عامله ازاي. سلوتس، مجاري مصبوبه الومنيوم او نحاس ومقفوله بحلقتين الومنيوم. ومن ضمن مكونات العضو الدوار عندي درايف اند بيرنج، بليه اماميه، ونون درايف اند بيرنج، بليه خلفيه. ادي مكونات العضو الدوار. ومن ضمن اجزاء العضو الدوار برضه او الروتور عندنا مروحه تبريد. مروحه التبريد بتبقى مثبته على الشافت او الاكس، في الغالب بتبقى بلاستيك، في منها ساعات بتبقى الومنيوم، بس في الحاله بتاعتنا دي بلاستيك، تمام. المروحه دي بتضخ لي هواء على الفنز عشان تبرد السطح الخارجي. طيب الاحظ هنا ملاحظه في معظم المراوح ان المروحه الديامتر بتاعها او القطر اقل من الوش ده، الوش الخلفي اقل منه بكتير. عشان كده لو هي دارت على الوضع ده الهواء هيروح يمين وشمال، مش هستفيد بيها هنا. لازم اقول للهواء عدي في الفنز. اقول له ازاي؟ بحط له بروتكشن كفر زي ده. البروتكشن كفر ده اهو، ده بسحب هواء من هنا من الاخرام دي، والاخرام دي بسحب منها الهواء، وعشان ما تعديليش اي حاجه، رواسب، خشبه، اي حاجه، وهي بتحجم الهواء. المروحه بتقوم جايه حادفه الهواء كده، ما بتلاقيش حاجه قدامها الا هتخش كده في الفنز اجباري، فناخد منها الفايده المرجوه من المروحه. اما لما الكفر ده مش موجود تحت اي بند، المروحه دي كانها مش موجوده، تبريدها بطيء جدا جدا واكنها مش موجوده. عشان كده في بعض الزملاء من الاقسام الاخرى بيبقى عنده مثلا موتور على بريمه، مثلا في كبسه، موتور على مروحه فيها دقره، وعايز يفك الدقره، عايز يفك الكبسه. بكل بساطه كده بيقوم جاي شايل الكفر وماسك المروحه، يقعد يلعب فيها لما يفك كبسته، لما يفك الدقره بتاعته، بدون الدخول بقى في اي حاجه. ما بيرجعليش الكفر بتاعي تاني، ده بخلاف ان هو ممكن يكسر المروحه ويسيبها ويمشي. فلو سمحت لما تخلص كبستك يعني رجع لي الكفر بتاعي تاني. انت بتاثر لي على الموتور، حراره الموتور بتفضل مرتفعه، على المدى هيتحرق، انت كده بتاثر عليا. برضه ممكن نقول نقطه ممكن عشان ما ننساهاش، هي الشرايح من جوه عامله ازاي؟ الشرايح من جوه او المجاري من جوه مش استريت زي دي، مش مستقيمه، لا ده جايه بميل كده. طب نجيب واحد بقى كده صغير حتى اهو، حطه لي هنا. هو ده زي ده، بس ده صغير وده كبير شويه. هلاقي ان الشرايح او المجاري جايه بميل شويه، سكويد، منحرفه شويه. ليه بقى؟ ليه منحرفه في الروتور؟ نقول هم لقوا انه لو المجاري بتاع الستيتور ستريت مستقيمه، وحطيت الروتور ده والمجاري بتاعته برضه مستقيمه، هيحصل ما يسمى بالماجنتيك لوك او الروتور لوك او ماجنتيك هام. كل دي الفاظ هتعني لي في الاخر في الكهرباء ان هيحصل في الماجنتيك او في المغناطيسيه لوجد، الشفط مش هيدور، هيحصل زي مفيش انتر اكشن ما بين الفلكس، في حاجات هتضيع بعضها كتير عشان الاتنين موازيين على نفس الزاويه، تمام؟ فهيحصل لوجد للروتور، مش هيقدر يقوم، هيزن وما هوش قادر يقوم لحد ما يفصل. طيب عشان كده هم بدأوا يعملوا سكويد او انحراف للمجاري بتاع الروتور عشان يعمل زاويه ما بين الفلكس الناتج هنا والفلكس الناتج هنا، اللي هنقول هم بيعملوا ايه مع بعض في نظريه التشغيل. ده كان الموتور في عجاله، وكان نوع الروتور في اللي احنا شرحناه سكويرال كيج قفص سنجابي. ممكن هنبص دلوقتي على نوع الروتور لما يبقى ووند روتور، برينج موتور،
اللي هو ذو حلقات الانزلاق، اللي هو مواتير كبيره شويه. التركيب اللي فات كان كله على موتور العضو الداير بتاعه سكويرال كيج او قفص سنجابي. ده موتور بقى من اللي كنا بنقول عليه اللي ذكرناه في عجاله الوند روتور، العضو الدائري الملفوف، او سليب رينج موتور، العضو الدائري ذو حلقات الانزلاق. طيب المواتير دي بتبقى كبيره شويه، الاحمال بتاعتها بتكون كبيره، بيشغل طاحونه وبيشغل حاجه كبيره، احمال عاليه. وده شكل موتور احنا عليه على جسم الاستيتور، بيبقى فيه هنا حته كبيره كده ديت عند الحمل هناك، بتبقى كولينج يونت تبريد عشان ده بيسخن جدا. الموتور ده حقيقه 2380 كيلو وات، يعني 2,300,000 واط، 2.3 ميجا. بيتغذى مش بفولت عادي، برفعه للفولت لحد ما يبقى 6.3 كيلو فولت، يعني 6300 على الاستيتور، تمام، عشان يقدر يعمل لي تورك يعمل الكبير بتاعه. ده في عجاله كده الموتور ده عامل ازاي. هاجي بقى دلوقتي على الاستيتور جوه تقريبا على الاستيتور من فوق، هلاقي هنا ايه بقى؟ ده الاستيتور كور او قلب الاستيتور نفسه اللي مثبته عليه المجاري اهي. المجاري دي تثبيت المجاري اللي من اليمه دي كده هسقط فيها الملفات. فده الاستيتور كور اللي المفروض قلنا شرايح من الصلب السيليكوني وماسك المجاري، تمام. دي الملفات بتاع الاستيتور. ده جوه الروتور اهو ملفوف برضه، وطالع لي 3 ملفات، 3 اطراف. انا عندي اي حاجه في الدنيا اي ملف له طرفين، الروتور 3 اطراف منه مقفولين جوه ستار، ده توصيله الموتور ده، والثلاث اطراف التانيين طالعين. ادي طرف طالع بباره، وادي طرف تاني، وطرف من تحت طلعوا لي على كونكتور، لحمتهم في حته نحاسه، هطلعهم بره عشان اسحبهم بره. هعمل بيهم ايه بره؟ دخلتهم من هنا كده وهننزل صورهم من تحت على حلقات انزلاق. ادي حلقه وادي حلقه وادي حلقه، وهنجيبهم من تحت احسن. هنبدا دلوقتي تاني. احنا قلنا ال3 نقط او ال3 اطراف بتوع ملفات الروتور طالعين لي على حلقات انزلاق. ادي حلقه وحلقه وحلقه تانيه. طيب هاخد الكهرباء من هنا، هاخد الاطراف دي هعمل بيها ايه؟ انا هحط عليها مقاومه كبيره عشان المواتير دي لازم اعمل لها ليميتر او محدد للتيار بتاعه وقت الستارتنج، لازم اقلل له التيار ده ولا يعمل لي مشكله كبيره. طب هاخد النقط دي ازاي؟ دخلت النقط دي كده على نقلت الكهرباء بتاعتها او نقلت الاطراف بتاعتها كانها منقوله بفرش. الفرش اهي، الفرش دي عندي على كل رينج 5 فرش. طبعا عدد الفرش بيتناسب مع تيار العضو الدوار، وده له حسابات قطر وعرض ومساحه الفرشه، تمام، وحسب الكرنت ليست بتاعها وطريقه الصنع وسواء كربون ولا نسبه شوائب، فيلم كبير هنرجع له بعدين. طيب عندي ادي رينج، ادي حديده او بار متثبت عليها الفرش على رينج، وزيها الثانيه وزيها الثالثه، وباخد كابلات من هنا وبخرج بره كابلات اهي. دي بقى الحديده او الباره اللي راكبه عليها الفرش متثبته هنا، واحده بتركب هنا، الثانيه بتركب هنا، والثانيه بتركب هنا، واخدهم بره على ال3 اطراف دول بارات، تمام، وبسحب على مقاومه بره. المقاومه دي بتخش لي وقت الستارتنج بس، وقت ما الموتور يجي يقوم في ال5 6 ثواني الاولانيين بدخل مقاومه كبيره عشان اقلل التيار في البدايه، وكل ما بيبدا يدور وياخد سرعته المقاومه بتقل، لما بتبدا تنتهي بشرطها بقفلها خالص اكنها ما كانتش موجوده، بس الموتور في الحاله دي قام. عندي هنا برضو تبريد كده محطوطه هي على الاكس او على الشافت، دي انترنالي النون درايف اند بيرنج، البليه الخلفيه، وقدام اليمه الثانيه. طبعا ال3 اطراف دول هم 3 اطراف او البوشنج بتاع الاستيتور اللي بحط عليه الكابلات الرئيسيه كانهم ال3 فاز اللي جايين من المصدر، وقلنا الفولت هنا عالي شويه 6300 فولت عشان اقوم الموتور بالحجم ده. نجيب هنا من قريب بقى، شوف الملفات، ادي الملفات بتاع الاستيتور، الملفات دي تقريبا بتاع كده تسقط على طول. طيب ادي ملفات الاستيتور، ادي الروتور نفسه، تمام، وعندي هنا بيبقى فيه بليتين على الدرايف اند، البليه القدامانيه، وفي هنا وش وبقفله نفس التركيب اللي فات. انا حبيت بس اقول في عجاله كده ايه الفرق ما بين التركيب بتاع السكويرال كيج قفص سنجابي والتركيب بتاع الوند روتور او المواتير ذات حلقات الانزلاق. المواتير دي هتاخد باع كبير معانا، هنفصل لها حلقات لوحدها، المواتير دي مهمه جدا.
وبكده يبقى خلصنا النهارده في الحلقات دي ان شاء الله. قلنا التعريف، وقلنا التايبز او الانواع، وقلنا الموتور كونستراكشن التركيب، وقلنا في تركيب لما يكون سكويرال كيج قفص سنجابي او وند روتور او سليب رينج عضو داير ملفوف او حلقات الانزلاق. ده في عجاله كده. شكر جدا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.